أنا ما يخصني. خليها تتونس شوي. أنا ما يخصني. أنا ما يخصني. كيفكم؟ ألف في اللايف. تكبيس تكبيس. صفحة قبل. كم مرة هذول؟ 8 9 10 11 كيف 12. 11 يا اخي؟ انت قلتي 30 ما بقى غير 7. يلا اوكي. حد يتدخل. خلوني اروشها. والله لو ما حد اتدخل صراحة مصيبة لو ما حد اتدخل. يعني كل هالعقاب مسكينة البنت شو مسوية في نفسها كل هذا وما حد يتدخل، عيب عليكم. حسنين روح اتدخل. قطر روح اتدخل. 40 قلب ابو ال100. قلب ابو ال100. قلب ابو ال100. قلب ابو ال100. جماعة مع بعض 40 نقطة. 1200 كلكم تكبيس كلكم تكبيس كلكم تكبيس. 1300 مو قاعدين بس قاعدين 40. نتعاون. قلب الباشا قلب ابو ال100 يا جود. قلب ابو ال100. شباب نتساعد. قلب يا جود. قلوب يا جود. امين. ارحب. بعد 2 كفو. شباب الله يسعدكم. تريبل حذيت عيوني اللي ياخذ الجولة يروشها لي. شباب روشتني كلني مروشة. حد يتدخل في تريبل. الله يسعدكم. تريبل. شو احسن انك تصاحبين واحد ويقعد يمك في البث وما يخليك تخسرين. بس كل مرة واحد طالع واحد داخل واحد نازل واحد صاحب. صح والله. انا مو ضد هذا الشيء. يعني انت غايرة يعني. يحضر شنب. خلي يحضر شنب. شوفين اخليك تروحين تتراوشين قسم بالله. قربي يا عمري قربي ما نشوف كيف. لا يجيني هذا. حطي فيها مي شكلها فارغة اللي عندك. حطي فيها مي. 1200 بس حركة يجي. يلا اوكي يلا مي ورغوة. يا ويلي كترت. يا بانتين وتقولي شامبو غالي. بانتين ترى ب3 درهم. 3 درهم تقولي الشامبو مالتي غالي. لا مو إلي هذا مو إلي. يلا سارقة. اجيب لك شامبو إلي ما خصك. شباب رغوة حطي مي. نفتح الدبل. سكري الباب. مي ورغوة بسرعة. 58 نقطة حبايبي. نفتح التريبل مع بعض. رغوة اريد رغوة. لو ما شفت رغوة ما يشطب. رغوة مي ورغوة. جماعة 850 نقطة. سكري الباب. خلاص رغوة هذه. شباب نكبر. أيوة. شباب ألف بالبيت. حدا ياخذنا جولة قدام هذه المتهالكة. مفتح تروش. يلا شفتي بس أنا بس